يا عيال يا عيال، من يبغى مرة؟ الطيارة جيت. وسلام. الو شباب، انا سويت party، سويت gun shop. المقطع يا عيال هذا وش يصير لل YouTuber اذا صار مطنوخ. السلام عليكم، هلا شباب، حق اخوك ريا وسيد مع ابو عابد سلوم. هلا وسهلا. هلا والله، اهلا وسهلا. كيف جايب سيارة؟ هلا والله. طيب يا جماعة، اليوم راح نلعب ان شاء الله محاكي ال YouTuber، بيننا تحدي باذن الله، من اول واحد يوصل 10 مليون مشترك وياخذ درع الالماسي. تمام يا جماعة؟ تدري ايش القهر؟ وش القهر؟ نجيب 10 مليون مشتركين وحنا ما جبناها صدق. يقطع ام الغبنه. تكفون يا جماعة، اشتركوا بقنواتنا الان بسرعة. ان شاء الله تشوفون محتوى خرافي باذن الله بقنواتنا كلها. طبعا خلينا ناخذ كذا جولة بسيطة قبل ما نبدا نلعب، ولا تصدقون عبال ما نجمع فلوس كل واحد يختار له مكان. دقيقة، انا هذا مع نفسك. تعال يا اخي شاور. طيب خذ والله ولا شاورنا يا اخوي، على شارعين خذها على طول. يلا عشان الاجار غالي هنا. وش السيارات يا عيال؟ الحين راح نستكشف. ابو عابد خذ لك واحد. يلا انا باخذ ذا جنبك. يقطع ام الجار غثيث، جار غثيث عشان اخذ اويدز عليك. تويدز علي. يلا طيب سلوم راح. يلا انا هنا. الفكرة زي ما تشوفون يا جماعة، هذا ال base حقنا، كل واحد عنده base، وبنحاول نجمع فلوس ونجمع subscribers، يعني بنحاول نخلص اشياء، وفي تطويرات في المدينة. تعالوا يا جماعة خلونا نشوف التطويرات اللي في المدينة. اول شيء عندنا PC shop على اليمين زي ما تشوفون، في واحد هناك قاعد ينادينا، hi upgrade your setup here. والله صدق قاعد يعلن. ايه قاعد يعلن. هذا مين ذا؟ والله شوف كم، تعال ما معنا فلوس. شوف 2600 ولا كم؟ مليونين والله. 2000 مليونين. ما اجمل الفقر، ما اجمل الفقر، ما اقبح الفقراء. طيب مليونين. لا عكستها. طيب super cars، خلينا نشوف وش ذي هنا بعد. بكم مليون بعد؟ 8 مليون. مكلارن ايش بعد؟ انا ما ابي سيارة، انا ما ابي سيارة. عادي بروح. اي صح، انت تاكسي. فيراتي. ايوه شوف العجوز ذي، ولا مو بعجوز، هذا رجال، حسب عجوز. رجال ايش قاعد تسوي؟ ايش قاعد تسوي ذا؟ والله لعبة محاكي، والله شيء خيالي. فورتنايت عندهم شيء زي كذا. رهيب. في outfit وفي اشياء. طيب خلينا نبدا يا جماعة. يلا كل واحد يروح من المنطقة حقته ونبدا مع بعض. طيب وش نسوي؟ طيب اول شيء نسويه buy dropper، زي ما تشوفون فيه سهم. بسم الله خلينا نضغط. okay يلا. okay اخذتها بال dropper. ايوه نزل مقطع، تشوفون قاعدين ننزل مقاطع، لايكات قاعد تجي لايكات. اوه طيب الحين وشو buy انا فلوسي قاعدة تزود. اي جمع فلوس. جمع. طيب buy dropper وش؟ اصبر بجمع فلوس. تشتري dropper ثاني لان جمع $15 يعني. أيوة. okay طيب انا اشتري dropper ثاني، اخذ من هنا. وين فلوسي؟ أيوة. طيب ايوه برد dropper. حلو حلو والله، حلو مرة. يعني الحين كل buy dropper ينزل مقطع ثاني. اي dropper يعني انك تنزل فيديو، ذول المتابعين يعطونك لايكات. زي الحين حطوا لايكات يا جماعة. طيب يلا اخذت dropper ثاني. ايوه upgrade your setup، اقدر اشتري setup الحين. buy computer. اي يلا بحط شريت كمبيوتر. okay upgrade your setup. ايه اسمع، شوفوا buy walls. خلونا اول شيء نحط جدران يا اخي لبيوتنا، بيت بدون جدار. لا يا اخي ب 700 والله غالي. انا اقول في اشياء اهم منها. وش اشياء قاعد بالخلا، YouTuber بالخلا كذا. لا شوف upgrade WiFi اهم والله، صدقني. يلا ليت ما علمته. قهر. يلا يا عيال شوفوا ال dropper الثاني ايش مكتوب؟ 1175 subscribers، مو فلوس. طيب كيف تجيب subscribers؟ هنا تشوفون ال box هذا، ضربوه يجيك subscribers. تشوفون؟ اي box، يا ساتر. okay في box ورا ال setup، ورا الجنب. بس والله كثير، 1175 والله مشوار. انا ايش قاعد اسوي الحين؟ قاعد اضرب. طيب ايش يصير؟ دولار و subscriber واحد على كل ضربه. على كل ضربه والله مشوار. اقول والله مشوار والله. ايه لا اتوقع في طريقه افضل يا عيال. خلينا نستخدم ال PC، كل واحد يجرب ال PC حقه. بسم الله. ايوه هذا هو. الله PC stream. انا بسوي بث عن اذنكم. انا بصور مقطع يوتيوب stream. والله قاعد تسوي يا عيال. البث حقي جان 19 مشترك. ايوه والله انا قاعد شكرا والله. جان donation $100. الله يا عيال قاعد اسوي upload، انا قاعد ارفع مقطع. يا رب يا رب جيب، يا رب يضرب الفيديو. اسرع من نتي في البيت. اسرع من النت. طيب الحين وش واي wow والله جان donation ثاني $100. حلو اسلم والله ابو عابد. كيف اوقف كل شيء record؟ شوف ابو عابد فوق على اليمين 187 واكثر واحد ابو عابد. شباب والله فلوس تجين كثير ال donation. شكرا يا متابعين، الله يسعدكم. عاد لو تعطوني صدق ترى افضل. والله قال انا قاعد ارفع مقاطع. كيف اوقف ذا؟ اوقف بث ما ادري كيف اوقف. end اضرب. طيب جمع فلوس. شاخ ما يوقف يا عيال. سويت upgrade WiFi ما ادري ايش صار. اوه طلع لي شيء internet speed 1 megabyte per second. بنيت جدران بالغلط. فلوسك. يقطع ام القهر، يقطع ام القهر يا شيخ. صدق ابو عامر تعال ناظر، يمديك تغير الوان والله لو الجدران ضربت حقت. اتوقع ما صار شيء. كيف اغيره؟ وش ال RGB اللي عندكم انتم؟ من الكورة هنا هذه. من هنا okay. غير. اوه كل شيء يقدر اغيره. والله damn. طيب بعدين كذا لافا. وش يصير؟ يا خايس يا green screen. glass. البث يجيب لك فلوس، المقاطع تجيب لك subscribers. يا عيال كم معكم فلوس الحين؟ انا معي 3100. انا معي 1900 بس شريت كله جدران. تبليسكم يعني يا عيال. جدران انا الجدران هبلت بك. بشتري مقطع. بسم الله، شريت مقطع جديد ما ادري وش ال bunker والله. open bunker ب 3000 اشتريه اجمع له. 3000 ايش، ريال ولا subscribers؟ لا ريال. والله ما ادري وش ال bunker الامانه، ودي افيدك بس ما ادري وش هو. والله Gamer Rug Live Studio 17000 مشترك. wow. ها؟ انت شريت ال dropper حق ال subscribers يا ريان؟ ايه شريت الثالث، انا وسلوم كلنا شريناه. تدري ليه؟ لانك انت رحت سويت live stream، live stream يعطيك فلوس، المقاطع تعطيك ايه المقاطع تعطيك مشتركين. خليني بصور مقطع. كم عندك الحين؟ خليني بصور مقطع. مشتركين ولا وشو؟ مشتركين 1700. كم انت؟ السلام عليكم. انا 1700 بالضبط الحين نفسك. okay السلام عليكم. مقطع جديد editing، طبعا editing ب3 ثواني. سبحان الله، لا اله الا الله، ما ادري شلون uploading. لا تتوقعون كذا ال edit، والله العظيم ترى اصعب من كذا. صعب مرة. okay هذا ركب مقاطع فوق بعض edit 2010. ايه حق اول سرول game. ها طيب الحين شلون اوقف؟ اضرب بس؟ اضرب بس. شباب انا subscribers عندي قليل مرة، ما شكله ارفع فيديو، ارفع فيديو بسرعة. شكل رفعت مقطع، ارفع فيديوهات واجد. شكله مقاطع خايسة يا رجال. شكله يبيك تحسن مقاطع. وصلت 3 مراوح. ابى اشتري bunker، بشوف وش ذا. الله ليتي ما شريته. وش bunker؟ open bunker وش تسوي؟ وش ذا؟ هاي bedroom تحت. وشو؟ ها؟ الو تعال عندي، تعالوا شوفوا. ابقلط والله عندك. تعالوا شوف تحت. اصبر. تعال سلوم. يلا جي. حركات. هذا وش ذا المدخل؟ يا ساتر، اوه شكله عالم ثاني. شكله هذا وش ذا؟ بس لازم الفلة شكلي. وش ال vault؟ خزنه كبيرة. اي بس ما اقدر، لازم اجيب. بدك تفتحها؟ لا لازم اجيب diamond، ما ادري شلون اجيب diamond. اوه يا رجال بسجل مقطع ثاني والله العظيم. المشتركين عندي يلا يمشون. المقاطع. buy dropper 16000 دولار. اها الحين بروح اسوي بث مباشر عشان اجمع فلوس. يلا بث stream. السلام عليكم والله شباب معاكم. بالله donation بيجيك الحين 100 دولار كذا فجاة. واي فاي يا عيال ولا ما يحتاج؟ كبسوا عز الله يعزكم. يجي subscribers بس قليل. اصبر بجيب dropper ثاني انا. يا ابو عابد ما جاني فلوس، تستهبل. وين ما جاك فلوس؟ والله سويت بث مباشر والله جاني 300 دولار. والله انا كلها subscribers قهر. ما يحبونك يا اخي والله شكله. الحين جاني 100. يا اخوي شريت dropper ايوه لازم اضربه ضرب حلو. طيب انا شكلي برفع مقطع. كم فلوسكم يا شباب؟ بعدها بسوي بث اجرب. انا 11300 بالضبط. 11800. اقحش بس ما يصرف. اصرف يا اخوي. بصرف الحين. اصرف. كم معك انت ابو عابد؟ ما معي شيء، انا اصرفهن كلهن. انا 2800. السؤال كم subscribers عندكم؟ انا 1600 بس. انا معي 5000. انا 4900. الله. الحين 5000 مشترك. حلو يا رب معي تكفي. باقي شوي اطلع dropper جديد. الحين هذا اللي اضربه ورا ما اقدر اطوره. ما ادري. مكتوب ancient tree. وش ال ancient tree؟ شجرة قديمة. تطور نفس الشيء ولا؟ اي وش فائدتها؟ ما ادري ايش فائدتها. يمكن شيء تضربه ترى ويجيب لك فلوس. شكل تبي اجرب، خل اجرب انا. يمكن يطيح فلوس او يطيح شيء ما ادري. خل بجرب انا دقيقة. قول dropper. هي dropper جديد. ها يا عيال شريت dropper جديد يعطيني لايكات ذهبية. هذا هو شريته معك يا ريان. وش شفتها؟ okay شباب شريت ال ancient tree، ليتي ما شريتها. 16000. وش طلعت ابو كلب؟ طلعت تشتري بتات pets كلاب ومدري ايش وبغالين. عم الحالة ابو عابد والله العظيم مسرف. بروح اسوي بث عشان اعوض الدراهم. donation 100 دولار. طفرت والله طفرت. طيب يا جماعة لا buy dropper اللي بعده ب 65000 يا ساتر، كثيرة مرة. السؤال هو كم عدد فيديوهاتكم الحين؟ انا قليل، انا 6. مكتوب على اليسار videos، كم فيديو بنفسجي؟ فيديو 2 بس. جان donation تقول ما يجيك هذا، جان donation ثالث. تاخر انا ال donation. سلوم كم عدد الفيديوهات؟ الحين 7. ما شاء الله. انا 4 بس. والله بخلي اجل، ابى احط 20000 فيديو انا اوريكم. يلا ابى افك بروح انا. يلا ابى اروح اسوي قهوة واجي يا شباب، تبون شيء؟ يلا مالا. المشاهدات كم عندكم؟ 50000. انا 54000 بالضبط. ما شاء الله يا المشهور. 64000. صور معك ريان. معليش. ادعمكم. يلا بحط انشر قناتك سلوم المقطع الجاي. يا ولد المقطع يطول يا اخوي، اخلص. okay 7، لان كل شيء عليك record. اتوقع اذا شرينا PC جديد بيطلع زين. صح. الا طور بيسياتنا. ونروح ناخذ فره يا اخوي يبي له مليونين ال PC وين؟ لا المحل كامل مليونين. لكن ما دخلنا جوا. تعالوا ندخل، تعالوا شباب. يلا انا فيديو بس دقيقة. وينكم؟ وش اسلم السيارة؟ فيديوهات الحين انا معي 7 فيديوهات. لا بيوش. هاي upgrade your setup here. طيب خلينا نشوف في الجهاز هذا. اوه والله يمدينا، والله يا عيال في اشياء. والله وش ذا؟ CPU 58,000 دولار. وش ذا؟ 58,000 يا عيال. شوفوا هذا بكم؟ 381. والله مرة. وشوفوا هذا، شوفوا هذا بكم؟ مليون الا شوي. وجع مليون يا ساتر. والطاولات شوف الطاولات ما اتوقع تفيد، خلوكم على ال CPU اهم شيء. كراسي برضو ما تفيد. اصبر خليني اشوف. يا حبيبي بروح اجمع فلوس انا اقدر اشتري PC جديد ب 15,000. ابى اروح بس يا اخي ابغى dropper، ابغى فلوس اسرع. مو ب dropper الحين يخلي الفلوس اسرع. لا ال dropper يعطيك مشتركين فقط. اكيد مو يخلي الفلوس تزود اكثر. لا ال buy dropper يعطيك فلوس اكثر. اي فلوس اكثر يا ريان. الفلوس تتدبل. okay احسبها بس مشتركين. لا فلوس. اوه افتح لي شيء، افتح لي مسبح. وين بكم؟ وشو؟ مسبح يا الفسقان. وصلت 13,000 مشترك يا اخوي. ما عندك جدران وحاط مسبح يا اخي. مجانا يا ابو عابد. افتح له. وين كيف؟ في الاراضي ذي الحمراء تقدرون تلقطونها، شفتوها؟ اها بس ابو عابد سلوم لعلك سويت شيء ما له داعي صراحة. وشو؟ يعني عرفت اشياء زينة اتوقع مو مهمة. ما دفعت فيها شيء. الا 13,000 مو بس subscribers. ما دفعت يا رجال. ال subscribers ما زال معك الحين؟ اي هو ال subscribe اذا وصلته يعطيك هذا ال drop، فهمت؟ بدون ما تسوي شيء. كم عندك الحين subscribers؟ الحين 18,000 19,000 دخلت. اها لا فعلا جت تروح تضغط عليها ما ينقصون. إيه زي مهمة فهمت؟ اجل live studio. وش ذي live studio؟ ضغطت عليه live studio؟ لا لازم توصل عدد المشتركين. بضغط خلينا نشوف. 17,000. اوه dance for sub. ترى مو انا اللي ارقص. يا ما تسويها يا سلوم، عيب. عز الله يعزكم. عز الله يعزكم. كبسوا كبسوا كبسوا. طيب خلينا نروح لل shelf هذا. بسم الله. كم عندك مقطع يا ريان؟ الحين 7. والله يبي لي ازود، يبي لي ازود. اخي كيف جبتوا مشتركين كثير؟ والله انا برفع مقاطع اكثر. نزل مقاطع كثير. editing. كم وصلت مشاهده ريان؟ 126,000 بس. ما شاء الله يا اخي ما شاء الله. وابو عابد؟ انا 64. اتوقع يمكنكم ما رفعتوا عشان المقاطع يعني ما خلصت. والله قاعد انا عندي 8 انا الحين. زدت 2000 مشترك على طول ليه؟ مهم ولا شيء؟ ما ادري. اوه 30,000 مشترك ما شاء الله. شريت شيء بالغلط، مشيت عليه يا اخي يا الله. وش اخضر لونه ولا وشو؟ ايه اخضر. اخضر شيء جبت العيد شكلك يا اخي بطريقة. هو الواي فاي ما ادري upgrade WiFi. لا مهم ترى الواي فاي مهم. انت سويت سلوم ولا لا؟ ويندوز الواي فاي طورته بس باقي التطوير اللي بعده 1400 دولار. انا مطوره الحين يقول لي 8500 التطوير الجاية. صار النت بدال 1 ميجا كم؟ 5 صار 10. okay بطوره صراحة. يعني انا صح علي اللي سويته بالغلط؟ بتطور. لا صح عليك مرة بعد. بطوره الواي فاي بعدين هذا كم؟ 3000 يعني الحين يا عيال والله صرفت واجد. انا وضعي خايس والله يا شباب، انا وضعي خايس بس ان شاء الله اني بدرس. ال upload والله سريع مرة يا ساتر. كم خليته بالله سلوم؟ انا دبلته 2 يعني بقول لك 1400 دبلته الحين 3 مرات بعدين 3000. خلينا نشوف. ما شاء الله عليك. الو دبلت 3 مرات خلينا نشوف. والله سريع. بس ال PC خايس صح الى الحين؟ ال PC خايس يعني. شوف يا عيال، ال recording على ال PC وال render برضو على ال PC، ال upload على النت. وش بعد اشياء نتعلمها؟ ال dropper مهمة مرة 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 مهمة ال dropper. hire editors to edit faster. okay العب مين؟ مكتوب لك اذا جيت تسوي edit مو وقت ال rec بعدين editor، شوف مكتوب تحتها tip. اي والله نصيحة. طيب سؤال يا شباب، سؤال سريع. live studio، اخذت live studio ولا والله ارقص يو بالغلط. يلا ارقص بالغلط يا الله. لا عيب. مشاهدات ولا عيب؟ يعطونك فلوس ولا لا؟ live donation والله. اوف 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 فلوس كبسوا. زادت مشاهدات اتوقع. يو لا عيب يا اخي عيب. وش الكلام هذا؟ وشو ارسنال؟ طيب buy Arsenal مكتوب، اضغط buy Arsenal. شريته. ايوه طاولة عادية. لا يكون editor. طاولة عادية يا اخي. في اشكال، في اشياء غبية ترى ما لها فايده صح؟ في اشياء ما لها داعي. اشتري upgrade shelf ذا ولا ما يحتاج؟ انا سويت. انا يا شباب بروح اجيب PC جديد. وش يعطيك يعني؟ طاولة؟ ايه. ريان جبت PC جديد ولا نفسه؟ لا صراحة نفسه. كم معك فلوس طيب؟ 60,000. تبي تسوي upgrade لل dropper؟ انا ابغى اسوي upgrade حق ال dropper. ايه والله buy dropper شكلي باخذها. سلوم اخذتها ولا توك؟ okay خذيتها الحين. كيف؟ وشو ذا؟ قاعد اشتري على شيء وشو؟ اوه يقول لي اشتر walls، حاط لي سهم يعني عليها. shelf. اوه من اليوم انا يا اخي في مشكلة والله بال map، احيانا تمشي على شيء بالغلط، انا ما ابي. طيب الاشياء الخضراء حاول انك تبعد عنها. ايه الحمراء عوافي. يلا الفلوس بدات تزود بسرعة يا ساتر. ما شاء الله ما شاء الله يا عيال. البث والله ما يجيب شيء ابد. 20 $100 بس. rec لازم، لازم نشوف كيف نجيب editor. editor مرة مهمة. طيب شوف انا الحين باخذ dropper. بسم الله. اوف dropper. يقول buy walls. بسم الله. وينها؟ وين dropper جديد؟ هذا هو جنبه. حلو. buy arsenal. ايوه buy windows ما نحتاجه. مشاهداتكم كم يا شباب؟ انا مليون الحين، توني اطق المليون. اوه انا والله انا متاخر يا ساتر يا عيال، بطق مليونين انا يا عيال. باخذ فره على المدينة، يمكن القى editor كذا يمين يسار. خلينا نشوف super cars. ايش بعد؟ ما مرينا على باقي الاشياء عندنا يا اخي. انا مشاهدات حقتي خايسة والله يا شباب، بالله انشر مقاطعي. بحط رابط قناتك في المقطع الجاي. انا عارف، انا هالسيب اللي تحت هو اللي حاسن الله يقطع، ما نبقى لو اني ما كم كان بالله الله ما ادري والله شريت. طيب بشتري PC جديد الحين. let's go. جددنا ال PC. يلا معك انا. وش تاخذ انت؟ اي واحد؟ وش خذيت انت؟ ماني معلم. ابو 15,000. وش 15,000؟ يا حليلك يا ابو عابد. وشو؟ يا حليلك يا ابو عابد. في PC ب 15,000 والله اتكلم صادق. اي ضعيف مرة ذا، احنا رحنا في الستينات. ما شاء الله ما شاء الله. بس صدق ما احس انه له فايده بال upgrade your PC to record faster. ما احس انه vlog camera. اخذت vlog camera خسي والله. use camera، use camera recording vlog. الو خذيت PC قاعد اصور vlog. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، حياكم الله جميع. recording vlog. هذا البيت حقي. ان شاء الله انكم يعني عرفت. ورهم ال bunker بالله. اوريكم ال bunker، شوفوه. يشوفون عليك يعطونك donation. يلا new video posted. يا ادعموني اشتري اشياء تافهة. خلاص الحين ما اقدر اسوي upgrade لل bunker. ايه مشيت بالغلط الله يقطع ام الارضيات ذي. نص مليون مشترك. نص مليون ما شاء الله. كم مقطع بالله؟ كم مقطع معك؟ 16 الحين وهذا 17. يمكن عشاني في البداية قمت اسوي rec كثير وانتم قمتوا تجربون اشياء، اتوقع عشان كذا جبت مشاهدات اكثر. مشتركين. يعني انت نجاحك هو الرقص، هو اللي نجحك. لا انا كل شيء سويته الا الرقص. قلت لهم كبسوا بس. كبسوا. بالله ال PC اللي انتم شريتوه بكم يا شباب عشان اعرف؟ انا 58,000 انا شريت. حقك سلوم وشو؟ انا دبلك. بالله عم يا سلوم. ما شاء الله عليك. نعم. تدري كم لقيت معي؟ لقيت في المكان ذا حق الفلوس لقيت 80,000 دولار. انا قاعد اشوف الحين اشتري ب 50,000. شريت اللي عقبه صح؟ 111 شيء صح؟ 130. okay. الحين upload المفروض يصير اسرع عشان سويت upgrade. النت upload. والله بال upload صار سريع يا عيال. buy arsenal عندها زي اللوحة تشوفون city owner. اي وش هذه؟ شو وش مكتوب عليها؟ يقول لك جيب ال diamond هذه عشان تحصل على ما ادري وش. اشتري ارسنال بس. هاي editor، hire editor. وينها في؟ عندي وين hire؟ ندخل على وشو؟ ما ادري انا من الاشياء اللي شريتها شكلي طلع hire editor بعده. اتوقع الله جبت editor. اشتغل يلا يلا سوي edit يلا. وين ابو عابد؟ قاعد يشتغل عندي. يا ساتر. سلوم تدري كم معي؟ كم؟ 400,000 دولار. انا 440,000 دولار. يا عيال هذا ولا هذا؟ توني لا حددت مليون مشترك. باخذ هذا يا عيال. اخذت PC مرة قوي مرة قوي. بكم شريته؟ ب 350,000 380. ما شاء الله. اخذ درع ال 100,000 وشو هذا hire ايش؟ ترى يا شباب ترى لازم تشترون اشياء اللي على جنب ذي، لا تسحبون عليها. وين ابو عابد وين لقيت bunker؟ انا شريت كل شيء، اي شيء عندي ينشر شريته. طيب باخذ هذا buy arsenal، buy garage، ما ادري وش الجراج هذا. ال editor يسوي شيء الحين هو. hire editor. ها شباب معي smart editor. ايه اصبر معي smart phone. يا عيال عندي editor اثنين. editor والله اثنين. ايه جبتوا editor انتو. والله عاد مشكلتك. buy smartphone عاطني ما ادري ليه. اصبر شريت كل شيء انا. لا upgrade ما ادري وش. security center ما ادري وش هذا بس اشتر. انتم يا شباب كم مشتركينكم يا شباب؟ 4 مليون انا. يا ولد ايش فيه؟ 4,700,000. درع وسمس درع 100,000. 100,000 انا اخذته. مليون. 100,000 اخذته انا. يا عيال من وين الدروع؟ باقي درع ال 10 مليون يا عيال، من يوصل 10 مليون اول. يلا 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 يلا. ساتر. على اليمين، على اليمين ابو سلوم، على اليمين. وين يمين؟ شباب انا متاخر. على اليمين كذا، اول ما تدخل مكانك تكون يسار. okay upgrade arsenal قصدك انت صح؟ والله يا شريت اشياء بالغلط انا ما ادري. لازم اشتري كل شيء عشان يفك لي الاشياء اللي بعدها. okay اي انا شو اقول لكم، لازم تشترون عشان يطلع لكم. لازم. buy smartphone، hire editor، car. okay طلع كذا الوضع. سلوم بالله check فوق على اليمين، ترى هذا انت الحين 7 مليون، انا 6 مليون 900. يا ولد الفرق بيننا يا ولد، انا ما جبت المليون الاول. ابو عامر 700,000. انا اوريكم والله لا احلف. الحين ريان كم وصلت مقطع؟ انا كم انت كم؟ انا الحين 20 مقطع. انا 30. شباب ال editor ما بقاعد يزود مقاطعي ليه؟ ال editors يبيك تدفلهم فلوس اكثر يا ولد. يا ساتر يا عيال فرق بيني وبين سلوم قليل. انا والله ما ادري بصراحة وش اسوي، بس شوف فرق بيني وبين سلوم قليل. طعم القهر. قربنا 10 مليون، قربنا 10 مليون، قربنا 10 مليون. وين؟ طكيتها، جبتها. يا حبيبي باذن الله، باذن الواحد الاحد هذه نجيبها في الحقيقة باذن الله. كلنا باذن الله. باذن الله easy سنة 2024 باذن الله. السؤال هو يقول لك فيه 100 مليون، وش ذا؟ في شيء ال 100 مليون يا عيال؟ 100 مليون ايش؟ اي 100 والله في شيء الظاهر، ولا مو بعطوهم؟ والله ما ادري. الزبدة يا عيال معي مليون ريال انا او دولار. والله كثير، مرة كثير. use camera، خلينا نشوف. اتوقع اصبر خلينا نشوف ال money اللي عندنا. اصور فلوجات انا قاعد عندي انواع الاشكال، الكاميرات. انا احرقت فلوسي يا جماعة. والله حرقتها كذا حياة ال YouTubers. okay بس هل له فائدة ال vlog ولا؟ والله ما ادري، انا قاعد اصور فلوجات. الا والله جاب لي الواي فاي كم عندكم يا شباب؟ عندي 22,000 انا. ها؟ صار انك ما وصلتها. عندي 46,000. انا وصلت ال 1 جيجا يا عيال. اي انا 1 جيجا مثلك، انا مثلك 1 جيجا، 1000 جيجا. الله. ايوه هذا. اوه يا عيال في دور ثاني. في دور ثاني والله. اي والله رحت انا zipline فوق. buy bed. والله انا what؟ والله قاعد اشتري اشياء ما ادري وش، بس يلا اشتري كل شيء، اشتري كل شيء. انا فلوسي قبل. سرير، bookshelf، upgrade. يا سلام. طيب buy walls، upgrade bathroom. وين ال zipline اللي تقول؟ buy NFT عملات. ام عود، هذه اللي بتخليك مطنوخ يا ابو عامر. يا ولد. hire editor. حلو اشتر كل شيء. buy bed، كم editor عندكم يا عيال؟ معي 3 انا. شاتر يا ساتر. hire editor، مليون subscriber، hire editor. الله يا شباب انا قاعد gun shop. الو مسدسات gun shop. wow. يلا يا شباب هجت، انا YouTuber صرت شيء ثاني. اي والله طنخنا مرة. اي انت صرت شيء ثاني. والله صرنا وين؟ اغراضي full. طيب ما ادري وين اروح. والله كل مكان اروح اللعبة حلوة، ال map خرافي. يلا نسجل مقاطع. مبروك ابو عابد 4 مليون مشترك. الله يبشرك ويوفقكم ويخلي. هلا والله. مبروك. انا عندي 2 editors ولا يسوون شيء. انتم كم الحين مشتركينكم؟ 17 مليون مشتركين. 17 مليون. ايه ما شاء الله. 17. اوه اقدر اشتري security camera، بس ما من امها فايده. عشان يا رجال امشي على كل شيء، معك فلوس اي شيء والله صدق اشتري كل شيء والله. والله انا قاعد امشي على كل شيء والله. damn بالله احد بالله يجي من منطقتي. حطيت اشياء ليازر حمراء، هل بيشتغل اذا احد دخل منطقتي؟ تعال ابو عابد ولا سلوم. خل اجرب. تعال سلوم، ادخل منطقتي، يطلع صوت ولا شيء؟ اوه مات. يا ساتر والله مات. شوف في like هنا. طيب انا سكرت علي انا بعد ليه؟ like على موتي يا شباب. لا عادي. لا كل واحد يقدر يدخل المنطقة حقته. okay. وش تتكبروا ال YouTuber؟ ما حد يدخل عنده، ولا شيء. اشتغل يا بزر انت وياه torch. عشان كذا ال security. okay. والله قاعد اشري انا خرابيط يا شباب، انا ما ادري انا ماشي صح ولا لا. كم عدد المقاطع عندكم؟ 22 انا. 24. انا 34. هل ال editors يزيدون صراحة؟ ال editors يزيدون عدد المقاطع ولا لا؟ انا ما ادري والله، انا ما ادري والله. ال diamond كيف نجيبه ال diamond؟ هو ال diamond هو اللي بيفتح لي ال vault اللي تحت. انا عندي upgrade arsenal، upgrade. والله ارسنال ذا، open arsenal، خلينا نشوف. open arsenal توك تسوي له. اي بس ما ادري وش بعدين. طيب اعطاني انا من زمان jetpack وما ادري وشو. طيب وبعدين؟ بس عشان تتحرك اسرع، تحرك اسرع بس. اما تحرك اسرع بس. اي انه يعطيك مثلا grappler وذي الخرابيط. start party. الو ابي ال party. اوه سوى party سلوم فوق. يا حفلة. يا غالي ايش فيه؟ هلا بي. هجت والله هجت. اي شفت يا رب ما يجي ذا. يا عيال دخول. تذاكركم طيب طلعوها. VIP معي يا الغالي. والله ريان ما دخل مع الباب، لا دخل من فوق. صدق باخذ ذي والله NFT ومدري ايش. شباب انتم مغيرين الطاولة حقتكم ولا لا؟ الطاولة مغيرينها؟ الطاولة والله الظاهر لا. الطاولة حقتنا كرتون ترى كلنا يا شباب. بالله للحين. استغفر والله دراهم واجد عيال. شباب عيال انا عندي فكرة مرة حلوة. عندي فكرة مرة خرافية. شفتوا اللوحات اللي عند ال shop مدري ايش؟ ال shop مكتوب مثلا PC shop و super car، يدخل لك فلوس ترى. شوف شو مكتوب هنا، يقول لك buy this property to earn money and subs per second. طيب كم الحين هو؟ كم ينباع؟ 8 مليون. ايه 8 مليون. ايه ان شاء الله ان شاء الله. بسيط هين. في بعض شريت كل شيء، لو ما شريت كل شيء كان في واحدة هذا bunker خلينا نفتحه. في شيء ترى ب2.5 مليون. بس upgrade bunker. سويت upgrade bunker يا ابو عابد؟ سويت كل شيء، انا كل شيء upgrade سويته. والله انا كل شيء سويته. start party وش يفيد يا عيال؟ خلص سوالي واحد جديد. اتوقع بس كذا شكل بس كذا اصوات. خل برقى فوق اشوف فيه. اوه هليكوبتر يا عيال يا عيال يا عيال. من يجي من يبغى مرة؟ الطيارة جيت. والسلام. الو. يقطع في الطنخه. شباب انا سويت party، سويت gun shop. يا ساتر فاحش يا عيال. معي سلاح. المقطع يا عيال هذا وش يصير لل YouTuber اذا صار مطنوخ. يا اسمع سلوم خليك بالسطح، وينك؟ وقف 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 وقف. لا ابي اشوف يجيك ولا لا، ابي اشوف يجيك ولا لا. دقيقة يلا. ما يجيك شيء صح؟ معي فلوس ما يجي شيء. وقف يا ابن الحلال. اتوقع لاني حاط security. يجي الا جاك damage. لا ما دمجت منها يعني. شوف ايش بسوي، ابى اشتري ال PC shop، ابى اشتريه كامل 2,650,000. الله. خل نشوف ايش بيصير. يا ساتر. خل نشوف ايش بيصير. اوه شوفوا يا عيال، تعالوا نظروا. يا ريان يعني انا ما اقدر اشتري PC الا منك. ما ادري ايش مكتوب هنا owned يعني. طالع لكم owned ولا لا؟ يعني. طالع لكم owned ولا لا؟ لا مكتوب يا عيال نفس اللوحة. طب خليني اعلمكم ايش مكتوب عندي. 500 subscriber في الثانية و200 مشترك في الثانية، كذا ورا بعض، ثاني ورا بعض. يمديكم تدخلون ولا لا؟ ساتر. اي نقدر ندخل عادي. اتوقع ندخل اي عادي. كل شيء مجاني. ما يفرق طالع. هم كل شيء مجاني. طاولة مليونين وش ذا؟ والله المفروض كل شيء مجاني يا اخي. والله محلك صدق. شريت المحل. طيب عندي فكرة ابى احسن المقاطع عندي. دقيقة ابى اروح اشتري اخر PC، ولا شريتوه انتم قضيتوه؟ لا انا ما شريته. المليون اخر PC. لا والله غالي ما يمديني. ايه بروح اجمع. مليون دولار؟ مليون ولا دولار مليونين ولا كم؟ مليون الا شوي. يا ساتر. ايه اطق بخشم الريال الحين. بيع هليكوبترك نص السعر طاح قيمته. والله شوف يعني. سويت upgrade يا شباب لل PC. خليته افضل واحد اللي انتم تقولونه ذا. ابي اجرب. مليون؟ ايه ابي اروح اجرب. ابي اشوف يسوي شيء ولا ابو كلب. ال bunker خلينا نشوف ايش سالفة ال bunker. تحت انت ابو عابد تقول لي ها؟ ايه. وبعدين هاكر كم هذا؟ اوه 8 مليون ذا. اخس والله عندي hacker. Diamond machine يا عيال، في diamond تحت. وينه طيب؟ ابو عابد عندك diamond انت ولا لا؟ ما عندي. تحت. لازم اسوي. افتح اللي تحت يا عيال. Upgrade انا ما سويت له. هو سوى بسرعة. هاكر، شغلت هاكر عندي. توني افتحه. Diamond machine. اقطع please. هو الهاكر هو اللي يعطيك. Hacker open اوه active portal. Extra subs. مليون دولار. يبي لي مليون. What؟ مليون دولار عشان ذا. You got اخس. Hire hacker. Okay. Extra subs hack other player. هذا يا تضغط احط extra subs بيعطيك 400,000 مشترك او 500,000 مشترك يعني. والله يشتري ذا مشتركين. ايه تشتري مشتركين. طيب بعد 3 دقائق يرجع لك. باقي لي شوي diamond بفتح ال vault هذه. بسم الله يلا الحين بفتحها بشوف ايش جوا. فتحت الخزنة. صار من شلون خذيت ال diamond انت اصلا؟ والله خايس. ال diamond من على اليسار جنب الهاكر في open diamond. اي انا عندي الحين بس كيف missing item كم يبغى؟ 50. Okay خايسة يا عيال والله خايسة، بس غصب عليك تفتحها. Use vent. ايه تدري ايش طلع لي؟ ها طلع لي اسلحة رمادية خايسة. خايسة. Okay عشان نطاق ترى هذا الفكرة. الفكرة ان النطاق اصلا معي 80 diamond انا. شغله اجي شكلك ما منها فايده صدقني، ما منها فايده. قليل الحين. افضل PC يا عيال، احنا مضبطين ال PC ات ساحبين على ام الشاشة وال keyboard وال mouse. ما يحتاج شاشة وش. صدقني هي تفرق في سرعة التسجيل. لا شريته بالغلط. اي واحدة شريت؟ والله كنت يا اخي المفروض احط yes ولا no. انا قايل لك نص مليون دولار. عاد والله انك صادق، ترى ال editors ما يسوون شيء، ما يسوون شيء ولا شيء، ولا يزودون ولا مقطع ولا شيء، ما ادري ايش السالفة. المقاطع انا ثابتة 35 من زمان. ايه فلازم انا اسجل بالكرتون. حلو، شريت الشاشة يا عيال انقلبت، تصوير صار معكوس، ال edit معكوس، ايش السالفة؟ هل سرع ال record عندك ولا لا؟ اصبر والله ما لاحظت بالصدق، لا ما سرع ال record. اجل شكل اتوقع انه يسرع ال edit ولا؟ وين الشاشات؟ ما ادري، بشتري طاولة. والله ما فرق شيء يا عيال، لا حد يشتري شاشة يا حبيبي. 2,300,000 طاولة، خير ان شاء الله. والله too much يا اخي. انا المحل هذا حقي، عطني مجانا يا اخي. شريت شاشتين كذا، اوف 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 اوف. لا والله انا قاعد احلق بالدراهم. اي بس هل يفيد؟ اصبر خليني بصور مقطع والله ما ادري، بتاكد. Upgrade your PC to record faster. Upgrade your PC، وش قصدهم بال PC؟ هل هو فقط ال CPU ولا كلش؟ والله ما ادري والله. المفروض كلش ولا؟ يا عيال دقيقة افتح ال portal يا عيال. يا عيال ثواني، احنا ظلمنا ال editors. ظلمناهم. ال editors ما يسوون لك مقاطع، فقط يسرعون عملية انك تمنتج انت، فهمتوا؟ شو الفائدة يا اخوي؟ طيب جايب 3 ليه هنا؟ عشان يسرعون، كلهم يسرعون. بشتري اخر كرسي، والله كرسي. انا الطاولة للحين عندي كرتون. بغير الطاولة انا، بس يا اخي في غالية يا اخي، والله غالية. بشتري هذه الطاولة ب 400، بشتري هذا. وش بتسوي؟ ما تفر. غيرت هذه، يبي لي شاشة بس. والله يا شباب الموضوع صعب والله، انك بسرعة تحرك انت وياه، تحرك. Okay هذا ب 4 مليون، اوبا. خلينا نشوف المحطة بكم. لا تصدمني يا باص. سيارتي بس دخلت سيارتي، سوالف يا عيال. انا جاني فضول ودي اعرف كيف شكل درع ال 100 مليون، ابغى اشوف. والله ابو عابد تراك ما انت بعيد عنا، شوف 44 مليون. ما ادري شلون انا زدت فجاة كذا. Interact على ال 250 diamond، خلينا نشوف ايش يعطينا. جديدة يطلع level 3. اي والله مقلوبة صادق سلوم. ايوه معي 300 diamond. فتحت انت البوابة الثانية ريان؟ انا اصبر ابى افتحها. يلا بفتحها. كم عندكم؟ كم عندكم فيديو يا شباب؟ انا 36. اسلحة بس، اسلحة 29. والله قرف. كم وصلت مشترك انت؟ انا 60 مليون. شوفني على اليمين. انا شلون قربت لكم كذا فجاة؟ اتوقع كم مقطع نزلت ابو عابد؟ انا الحين 31. انت مثلي ترى الفيديوهات تقريبا، انا 36. يلا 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 حرق. يا ليت المقاطع بهالسرعه اقدر اسويها. يا ليت مشتركين بهالسرعه ولا مشتركين ولا الفلوس. يا الفلوس. لا الفلوس لا يا ريان، الفلوس وسخ دنيا، انا ما ابي. صح فلوس وسخ دنيا. حول لي فلوسك، حول لي فلوسك، ما عليك. انا احب وسخ الدنيا. يا اخي مشتركينكم زي بعض انتم. اي سلوم تقليد. وشو بس ريان متقدم تكه مشكلة والله. كم المشاهدات الحين؟ مشاهدات كم؟ 113 مليون. سلوم كم؟ 140 مليون. اوه انت اكثر مني مشاهدات. انا 136. كم مقاطعك سلوم؟ 40 ولا اكثر؟ والله انت مقاطعك اكثر انت مني. وين؟ انا 40. لا انا اقل. اصبر شلون؟ مشاهداتك اعلى 20 بس. اجل تصدقني مقاطعك حابينها الناس. الحب من الله يا شباب، الحب من الله، لا بلا حسد. ما شاء الله ما شاء الله. لا يمكن عشان Star Party وهذه الاشياء والعياذ بالله. اعوذ بالله. يلا قليل الادب يا قليل الادب. شباب ما سويت شيء شباب، لعبه. بشتري mouse pad جديد. Start Party. يا ابو عابد لا تغرك الاشياء هذه، انتبه انتبه. في دور ثالث. مايك جديد. اي هذا اللي طلع منه الهليكوبتر. ماوس، عاطني ذا الماوس. شريت افضل في فرق بالهليكوبتر. انت من سمح لك تدخل بيتي يا الغالي؟ والله ما استاذنت ولا رنيت الجرس ولا شيء. وجع يا عيال. وفي جرس اغلى keyboard ب 700 خير ان شاء الله. 700,000 دولار. 700,000 خير. وجع. احد معه مليون ولا لا؟ معي انا. في شيء في ال bunker. إيه تبي تسويه ولا؟ ايه ال portal صح؟ اكتب إيه portal وشو ذا؟ ايه وشو؟ والله ما ادري راح اسويه. انا بسوي بس 700,000 الحين انا. سوى راح اسويها انا بشوف. اخر شيء يطلع شيء خايس. يلا يا رجال يلا خربت ما بقى اكتب. اكتب portal. وش؟ Use portal. ايش صار؟ هاي رحت المكان بعيد. الو YouTuber King. خلينا نجرب. ايوه Claim YouTuber King. وشو ذا؟ والله رحت. هلا ابو عابد. اسلم ابو عابد. الله انا ال king، انا ال king هنا. الله انا وين اي وخر. انا ال king هنا. حمست انا بشوف ايش السالفة. يا والله damn. انا ال king هنا. بجيكم خذوني معاكم كذا. وش بس كذا؟ اصبر خلني اجي استمتع اول. Use booster. اشوف وين؟ هذه. الله ريان شلون دزيت مشتركين كذا؟ كيف انت حطيت نفسك؟ برجع نفسي. اضغط اضغط. Claim your YouTuber. ريان جاء الوقت. اوه YouTuber king. والله you are now YouTuber king. بس يعطيك diamond زيادة، ما ادري ايش الفائدة. Okay. والله فخمة، والله فخمة. يا حيوان، يا سلوم، يا سلوم، يا ورع. وشو مسوي مؤدب؟ وش السالفة؟ نقصني 700,000 مشترك. شلون نقص طيب؟ بال hack. ريال يعني ما نقصني ولا مرة. انا من اليوم انقص، بس ما ادري مين، لانه عندي انا اسمه اجل ابو عابد ينقص. انا نقصت ابو عابد في البداية، مسكين مسكين ابو عابد. البثوث تزودن على 6000 6000 6000 6000 6000 6000 مشترك. 6000 ايش؟ مشترك ايه. قل والله اللي هو هذه dance for sub. قاعد يزود 6000 6000 6000 6000. حتى stream العادي 7000 7000 7000 7000. يعني انا قاعد ارقص على الفاضي. تردو. خلينا نجرب بظهرنا شيء. عندي ال bunker الاخير الثالث، فتحتوه ولا لا؟ Bunker super power vault. يا ساتر يا ويلي، بكم؟ والله ريان راح بعيد. ب 1999. شو تسوي انت وين؟ تحت ال vault هذه، ال vault ما ادري شو يسمون امها، المخزن. اوه السوبر هذا. Okay. ولو بي sniper يربيه. Security camera، security camera طلعت لي. طيب ابى اشتري وش ها؟ Torch عاطني. والله انا قاعد احرق فيديوهات. عاطني، انا قاعد احرق اشياء ما ادري وش، بس بحرق ابوها كلها. والله ما اتوقع في شيء باقي يعني نقدر نسويه. ابى اشتري walls ما ادري ايش، bed، نجرب كذا، Bathroom. انت توك NFT يمكن توك تشتريه هنا انت. اي فاتحة اول فتحه بس، الثانيات ما كملتها. من زمان شاري، من زمان هذا يعني شريت respawn مدري ايش. مركز انا على الاشياء المهمة. NFT شفتوه؟ شاري ال NFT انا. خلينا نحط اللوح موجودة، بس اقدر ابيعها يعني ولا ايش؟ ما ادري والله. لا والله ما اتوقع انك تقدر تبيع شيء. والله اثاث يا اخي، حلو انك تاثث وما تشيل هم الفلوس، عندك فلوس الدنيا ما شاء الله. TV اجوال ان شاء الله بالحقيقة والله تمشي على اي شيء اخضر خلاص. PC console. ال roof، خلينا نشتري ال roof حق سلوم. ايه 5 مليون. 5 مليون معصي خسي والله. بيت ب 5 مليون خير ان شاء الله. Smart phone ولا ال PC فرق في ال edit يا عيال، اسرع. عيال تبغون مشتركين اكثر؟ بال 100,000 مشترك كذا فجأة؟ ايوه تبغون؟ اعلمكم السر؟ ايه. اصبر ابو عابد بعلمك، من معلم سلوم عشان ما يوصل قبلي. والله يا عيال 93,000 مشترك كل ثانية. طيب اي والله، اي والله. روحوا شفتوا ال editors؟ سويت انت؟ ايوه ال editors. ايوه جنب ال editors في smart phone صح؟ طيب انا مجربه قبل بس ما ضغطت شيء. لا سلوم، الله ياخذ ابليسك، الله ياخذ ابليسك. سوي سيلفي، سوي اضغط عليه، اضغط عليه يعطيك. سلوم يا وسخ، قريب انا ال 100 مليون. لا ابو عابد، ابو عابد تكفى لا اوصيك عليها. انا ما اعرف اسمه لانه عندي anonymous. ايوه اي واحد هو. شوف ال anonymous. لا انا نقصتني انا بالغلط. المرة الجاية الجهة الثانية. ها ابشر ابشر. Okay فهمت الحركة حقت كريان. ايه سيلفي كذا، selfie selfie، كل سيلفي ب 94,000 دولار. انا السيلفي معي من زمان ما ادري تبي يزود زي كذا، يقطع من النصب. 100 مليون وش ما شاء الله. Wow. Okay تدرون وش الدرع؟ شفت ال pet حقك يا ابو عابد؟ أيوة. نفسه اللي يلحقك نفسه عندك هو من اول. وفي بعده 500 مليون يا حبيبي. تعال اتفرجوا اتفرجوا، تعال يا ابو عابد. اوه اللي بعده 500 مليون. اي والله too much والله. وجعين والله، مو بوجعين والله. شوف ابو عابد بالله هو نفس حقك اللي لاحق. الا نفسه يعني هو معك من اول وحنا نحاول نطمح له. طيب يا جماعة ان شاء الله انبسطتوا المقطع هذا. اذا عجبكم لا تقصرون معنا باللايكات. تبغون نلعب محاكيات زي كذا، في محاكي ثاني نقدر نلعبه، اذا تبغون نلعبه اكتبوا لنا في التعليقات. قناة سلوم وابو عابد description، لا تقصرون معنا باللايكات واشتراكات. اشوفكم على خير ان شاء الله، مع السلامة.